السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي لاباس؟ اليوم نصوب معكم واحد الطريقة زوينة ديال العجينه، تتجي هشيشه وتتجي رطبه، وواخا تعجني الخبز ما كيقصح لك، واخا يبقى لك يومين 3 ايام ما كيقصح ما والو. هنايا درت 4 الزلايف ديال الفورص، ودرت 2 زلايف ديال القمح ديال الدار. القمح ديال الدار درت هنا معلقه كبيرة ديال الخميره فورية وشوية الملحة وعشق صغيرة ديال البيكربونات باش كيجي الخبز رطب. وتبعوا معايا الطريقة حتى الاخر. بسم الله. الخبز ديال الدار كيجي غزال. بيكربونات كيجي الخبز هشيش ورطب، كيدوز لك 3 ايام 4 ايام حتى يومين 3 ايام 4 ايام على حسب الكمية ديال الخبز اللي غتعجني. انا راه عندي العجانه، ولكن توحش الدليك ديال الناس الاولين شدوا العجينة ويدلكوها. هنا العجينة من 8 ديال الصباح، صيفط الدراري للمدرسة، قلت انا نوض العجين. انا راه ما تنفركش العجينة. بسم الله. بحال باش ندلك ما والو، تعطيها الماء مع القمح يشرب الماء. بحال هكا كيجي الخبز على مزيناتو. تندير هنا شوية زيت العود، زيت الزيتون، وتنخليه حتى كيضاعف الحجم ديالو عاد باش نقطعوه ان شاء الله. نوريكم الشكل النهائي. كيجي بحال هكا، كيجي رطب، كيجي غزال والله العظيم. تبعوا هاد المقادير. درت معلقه كبيرة ديال الخميره الفورية، ودرت معلقه صغيرة بيكربونات وشوية المليحه. صافي هادشي اللي درت. صافي ما درت لا سنيده لا والو. ودرت 2 زلايف ديال القمح ديال الدار و4 زلايف ديال الفورص. كيجي غزال. تنخليه بحال هكا حتى كيتضاعف الحجم ديالو. وان شاء الله نوريكم الشكل النهائي. ها هو نضاعف الحجم ديالو، كيولي بحال éponge. بسم الله. هنا ندير 4. هنا غنخليه عاوتاني يتضاعف الحجم ديالو ونقرصو ان شاء الله. خليه بحال هكا يتضاعف الحجم ديالو ونقرصو، وان شاء الله نوريكم الشكل النهائي. كيجي زوين، كيجي رطب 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 غزال بحال الشفنج. جا هاد الخبز على هاد الطريقة، جا زوين، جا رطب بزاف. نقسم معكم الخبيز، شوفوا من الداخل جا مفشفش بزاف. نقسمو معاكم، جا رطب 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 بزاف. تبارك الله كي جا مفشفش باقي سخون، جا على مزيناتو، جا رطب والقمح. جربوا هاد الطريقة اللي وريتكم، كيجي الخبز وغزال وغزال، كيدوز لكم 3 ايام 4 ايام. البيكربونات تنديروه في الماكلة، تنغسلو به الخضرة ديالنا، ال dessert، كدار في كيكة، كدار في الخبز، ولكن الصراحة رطب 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 بزاف. ايوا بصحتكم، مع السلامة.